بعد بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم خاوتنا الكرام. نقول لكم صحة رمضانكم وصحة عيدكم. طولنا عليكم ان شاء الله، الله غالب، هذه هي من ذاك ما نكونوش à jour مع الخدمة. كيما تعرفوا كيما قلنا لكم خاوتنا، بعد ما بغيتش نهدر قبل ما يلعبوا les matchs، donc كي يلعبوا نقدر نهدر، نقدر نعرف واش كاين واش ما كاش. الآن ما على الشعب الجزائري إلا مساندة الناخب الوطني بيتكوفيتش. الشعب الجزائري لازم يساند الناخب الوطني، وضروك لازم نعاودو نديرو نفس القفزة اللي درناها مع بالماضي. كيف درناها؟ ساندنا المدرب، كي ساندنا المدرب وجدوا صعوبة باش يخلطوا له في التشكيلة تاعو، ولا دروك هو يبدا يخدم كي يسيب الشعب مساندو رايح يسيب سهولة في العمل، ما يسيبش ضغوطات من الاتحادية ولا من أي واحد كان يقول له جيب فلان ولا جيب فلان. دروك l'équipe بدات تبان، اللي فات مات، vers l'avant ان شاء الله بربي. رايح نشوفوا بعض الحوادث اللي راهي تضر بعض كسموهم بعض ايه بعض الاحداث اللي راهي تدور مؤخرا، منها الناس اللي راهي تخرج معلومات من الاتحادية، الناس اللي راهي دخلتها تصاوير. بالماضي شكون بالماضي que انهم ما حبوش، c'est que انهم ما طارت لهمش الساندويتش مكاش مع بالماضي، parce que ولاو ما يسواوش، ولاو تصاوير وتريكاوات مكاش. دروك اللي ماكش مأمني يدخل للصفحة تاع واحد المعلق ذاك اللي قال لهم خلاص يا ربي خلاص بدا يعرش قريب مات ولا مش عارف له، يدخل يشوف مع مرة مصور مع امين قويري في المطار ولا مش عارف. المهم كاين بزاف اعلاميين والاخر، déjà واحد قال لهم انا عندي مصدر، قال لهم عندي مصدر باللي les joueurs كلاو رمضان. انت واش دخلك كلا رمضان؟ واش دخلك انت؟ واش دخلك؟ déjà ما راه مسافر، عنده رخصة باه يفطر، السيد مسافر، وزيد بزيادة ما عندكش الحق باش تقول راه فاطر، هذه حرمة رمضان. والسيد راه خدام وراه عنده الإجازة بأنه راه مسافر، يقدر ياكل عادي، ياكل عادي ويعاود ذاك النهار عادي عادي ما فيها والو. نتوما رحتو تجرو في التلفزيون عندي معلومات، يا بالخاف عندك معلومات نتايا، هذه اللي كنتو تحوسوا عليها نتوما، كنتو تحوسوا على المعلومات. قديما ما كانش كاين المعلومات، le secret كلش مبلع، دوك صوتو طليق اللي يجي يهدر. نسمعوا السي عبد الله شار يقول هنايا. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير كما وعدناكم من جديد. نقول لكم صحة فطوركم وصحة استقرار فيدرالية، ما تخرجش المعلومات كيفاش مازال يزيد يجي البلاطو. اسمع يا الوليد صادي، تا رئيس فيدرالية بن شابير راه toucha الكرامة تاع اللعابه، بهدلوا بينا العرب، بهدلوا بينا، بهدلنا قدام العرب. قال لك باللي بعض اللاعبين كلاو رمضان وعندي معلومة من غرفة الملابس، شي هذه غرفة الملابس، ومازال يزيد يجي البلاطو. هذا toucha الكرامة تاع اللاعبين، toucha الكرامة تاع المنتخب، toucha كرامة المنتخب جبهة التحرير. تهم اللعابه ياكلوا رمضان ومازال يزيد يجي البلاطو. قلتوا لنا باللي هذه الفيديو ما ياكلوش رمضان، ماشي ياكلوا رمضان عمي عبد الله، هاك غلط، هاو ياكلوا عبد الله، ماشي ياكلوا رمضان. هي عنده اجازه بانه راه مسافر، مانيش عارف شحال من كيلومتر تقدر، في السفر، مش عارف قادر هنا في الجزائر قادر تروح غير ثمن راسك، عندك الحق باه تاكل، لان راك مسافر رحله طويلة تعييك فيها التعب، فيها العطش، فيها بزاف، فيها كل اللي يجيه التقيا، كل اللي راسو يدور عليه، فيها بزاف صوالح. انت يا التعب هذا، سافر تتعب. هو كي نقولوا كلاو رمضان، هي ما كلاوش رمضان، هي normal. السيد راه مسافر، راح مالك، راح موزمبيق، راك عارف راهي جاية، باقي له زوج دولات يلحق جنوب افريقيا. ها هو جاي خلاص، راه تحت كاع، راه تحت كاع في راه تحت في الدرك الاسفل من افريقيا، والله غير في الدرك الاسفل من افريقيا، موزمبيق، وسخانه ثما وكلش كاين، مستحيل تلعب صايم ثما، مستحيل. شي هي normalement هذاك ما يهدرش يقول لك لا رمضان ولا هذه، ما كش منها كاع. الفيدرالية عندها الاستقرار، عندها كواليسها، عندها نفوذها، والسيد يقول لك باللي عندي معلومة من غرفة الملابس، ومازال يزيد يجي للبلاطو، مازال يزيد يجي لل plateau normal وما صرا والو. بن شابير قال لك عندي المعلومة من غرفة الملابس، بعض اللعابه كلاو رمضان، بهدل بينا في المواقع التواصل الاجتماعي كل. انت غير معلومة حي الناس تصاوير، الناس تصاوير تريكوات، واحد جايب ولادو، واحد ولاد عمتو، صاي رجعت طليق دروك الاتحادية، طليق طليق كيما كان بكري، اللي يعرف فلان يجيبو معاه. والله العظيم رجعت طليق، ça y est طليق. و l'équipe nationale الله يجعل الخير، coupe du monde تشوف بعينك، رايحين coupe du monde، والناس اللي فرحانة. احنا ماشي قلنا احنا ماذا بينا نكاليفو coupe du monde، حاجة باينة. موزمبيق مش équipe كاش، كانت الاولى برك، حنا فرحنا بالفوز لانه كانت الاولى معانا، خفنا درنا حجره في الصباط تاع شي هابط الافريقيا الاخر. موزمبيق c'est pas un concurrent اللي نخافوا منه، بحال زعما بحالكم ما ربحناش مع موزمبيق يسمى كي تروح coupe du monde. هاك رحت coupe du monde، واش راح دير نتايا في coupe du monde هذه؟ واش راح دير في coupe du monde؟ باش شاب تصنع لي نتايا؟ انت خسرت مع موزمبيق ولا خسرت مع موريتانيا ولا حسيتونا على موزمبيق وخسرنا مع لا شاو. اللي بيلعب coupe du monde اللي يكون عنده منتخب قوي جدا، قوي كما اللي كان في وقت بالماضي. كي الله غالب ما فتناش، تحطم الفريق والناس قعدت تحطم وقعدت جيبتها موراه وتقارع له في الدوران، ومن بعد قال لك فاشل او فاشل. وانت كيف لعبنا مع الصومال، لعبنا مع الصومال في مونديلا، استاد الحشيش للركبه، موش مسقمين الحشيش الغرسه، الصومال لصقت فينا، غلبناها 3-1 بالسيف، 3-1 هذيك بالسيف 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 بالدمير، جبدنا قلبنا هما يروحوا ب8. موزمبيق شو ستاد كي مريقل، شكون اللي قادرة موزمبيق ولا الصومال؟ ستاد كي مريقل في تيزي وزو شباب، la pelouse زينه، الناس تخدم. محرز اول مرة دار contrôle هذاك اللي كان يديرو في السيتي، دارو في تيزي وزو، تاكي خدموا حطوه هاك وحطها العموره، oh formidable formidable. على بالك باللي اول مرة نشوف محرز حط ذاك ال contrôle هكا vers l'avant منذ كاس افريقيا 2019، حط ذاك ال contrôle هكا ودخل بها. علاه les stades مقودين حتى البارح. علاه دروك مدرب جديد فاهم، بيبينوا باللي بحال دي المدرب السابق فاشل. المدرب السابق جمال بالماضي ماهوش فاشل، انتوما اللي وفرتوا له عوامل الفشل اللي هي منها ستاد مقود، منها التمذرير تاعكم تاع لاصقين على جال ميكرو، دايرين حال على جال ميكرو، على جال ميكرو. قال لكم ما ديروش الميكروات قوي، جبتوها مورا على جال ميكرو. تمسخر بيا صحافة تاع تكوبي، رانا نعانو معاكم كل عام. وهذا بيتكوفيتش دوك يدوروا عليها، بيتكوفيتش هذا واحد coupe d'Afrique ذي، coupe d'Afrique دوك هو راه يوجد يخدم équipe شابه، دوك هي équipe تخدم دوك واحد العام ونص ولا تولي طرطق، تولي l'équipe شابه، نلعبو coupe d'Afrique. لا درنا coupe d'Afrique شابه صح، اودي يدوروا عليها، يلصقوا فيه، يلصقوا غير ما تمشي لهمش كاش حاجة، يدوموندوا له حاجة ما تمشي لهمش ولا يدوروا عليه، ياك ما طايح عليه. انا ما قبلش كنت نسمع في التلفزيون، نسمع واحد السيد غير يدير هاك، حنا نربحو، حنا ربحنا الراس الاخضر قبل افريقيا في كاس ماتش ودي، عموراه لعب titulaire دار حاله ماركالهم، مش عشان ماركالهم من بيت، المهم عموراه لعب، شحال ربحناهم من الراس الاخضر؟ ربحناهم 5-1. وين لحقوا coupe d'Afrique؟ لحقوا النصف النهائي، لحقوا coupe d'Afrique، لحقوا النصف النهائي. الراس الاخضر ربحناهم وديا 5-1، ماشي هما بغاو يخسروا معانا، كنا fort عليهم مع جمال بالماضي. الناس يقول لك ما كاين système de jeu، كيف نربح انا؟ نربح الراس الاخضر اللي هي من مورا هذيك المباراة لحقت للنصف النهائي، انت تقول ما كاين système de jeu. ومع موزمبيق تشت système de jeu، مع موزمبيق كي لعبنا كاين système de jeu، les passes في الارض وحطوا كاع، ما كاش، كل واحد يلعب. احنا لعبنا بالمواهب تاعنا، محرز جات في السما قبضها حطها عمورا ماركا بيت في الاولى، في البيت الاخر عمورا دار centre الاخر تشكها، ما كاش système de jeu triangle شباب ولا خرج في ظهره ومن بعد حطها له pénétration في البينالتي وتشكها الاخر، ما كاش خدمة مش كاينه، مازالت l'équipe ما تخدم، مازالت l'équipe ما تخدم، مازال ما كان والو لحد الساعة، ما كان والو. كاين واحد هكا شوية يتكاو في الوسط يلعبوا حبات حبه زوج هكا خفيفة كيما بوداوي كيما صاب، تقولي l'équipe راهي top، مازال. مازال مبارك. حنا عندنا المواهب، حنا عندنا les joueurs يعرفوا يلعبوا، شغل من joueur يتريبلي زوج بالخف، يتريبلي زوج، راك فاهم انت؟ عمورة يجري قوي، تقيس له قدامه 4 متر، يفوت من مورا ال défenseur، يفوتوا ويسبقوا ويروح يماركي. Bien sûr تغلب او ما تغلبش، يعني مع فرق ضعيفة كيما هذه تربح، بصح نهار طيح مع كاميرون ولا السينيغال ولا هذا اللاعب ما يوليش ياكل. لازم تخترق الدفاع بتمريرات قصيره، تمريرات طويله، المهم les phases de jeu شابين، تخرج la balle من الظهر، تجبد الخصم، تضغط عليه. Même الضغط اللي ضغطناه احنا، درنا pression، élévation مع الماتش تاع زامبيا، بصح موش ضغط مليح، ضغط عيان قوي، ضغط عيان. مازال ماناش نضغطو مليح، مازال ماناش نديرو la pression مليح على حامل الكره. Normalement حامل الكره كي دير عليه ما يخرجش. موزمبيق انا كنت نشوفهم يخرجوا البالون، خاطر يلحقوا حتى تولي باقي لهم ربعه مدافعين، يضغطوا خمسه، يبقى لهم ربعه في ظهرهم، هذوك ربعه يتقردوا. شو كي يتقردوا يخرجوها من بيناتهم، يسمى شي يبقى l'ailier gauche وال neuf والاخر تاعهم مع ال10، يولوا ربعه défenseurs مع ربعه les attaquants، عندهم واحد حامل الكره وثلاثة libres، واللي حامل الكره ما كاش اللي مقارديه. يعني الضغط تاعك مش ينجح. هذه غير مع موزمبيق، دير حسابك وراك تلعب السينيغال ولا، سما كون يخرج لك la balle وتضغط عليه ويخرج لك la balle في الارض، راح يماركي لك يدكك كل طلعه بيت، كل طلعه ما يعطيكش، يبدا يمد لك direct، كل طلعه يماركي لك حبه. هذه هي واش حبينا نهضروا. نكملوا مع الشيخ منان. القنوات العربية تكلمت على هذا الشيء، قالوا باللي الجزائريين اللعابه راهم يقولوا كلاو رمضان، وراهم يقولوا باللي بن شابير جاب المعلومه، هكا راهم يقولوا، parce que بن شابير قال لهم انا اللي عندي المعلومه.